السلام عليكم. اليوم بغيت نعاود لكم على اهم تجربه تعليميه دوزتها في السنه اللي فاتت، واللي عن طريقها تعلمت كيفاش نتعلم، وذلك بوضع هدف قبل البحث عن المهاره. الهدف اللي كان عندي هو بدء مشروع ايكيفاليو، منصه نقدر نقدم منها دورات عن بعد في مجال التخصص ديالي. اذا كان عندكم نفس الهدف، اي بدء مشروع والتسويق ليه عن طريق الانترنت، اذا غادي تحتاج لمهاره التسويق الرقمي. دابا كيفاش تقدر تعلم اساسيات هذه المهاره مرحله بمرحله؟ على فكره انا بحالك مازال كنتعلم، لان هذا المجال غني بالمعلومات ودائم التجدد. المغامره بدات ملي احد الاصدقاء نصحني بدوره جوجل المجانيه اساسيات التسويق الرقمي، وبشهاده معتمده فيها 26 موضوع تتعلم فيهم الاساسيات في اجمالي 40 ساعه. ساين ما تقطعش الفيديو. عارفك غادي تقول 40 ساعه؟ فين هو الوقت باش نجلس ونركز في دوره مدتها 40 ساعه؟ انا هاد الدوره استغرقت مني حوالي شهر ونصف، كنت كنتعلم خطوه بخطوه. بقى معايا ونشرح لك شنو درت بالضبط حتى وصلت للهدف ديالي. اولا دخلت لهذا الموقع اللي غادي نخلي لكم الرابط ديالو في صندوق الوصف، واللي كيديك مباشره لصفحه الدوره، وتسجلت كيف ما هو موضح في الفيديو بطريقه جد بسيطه وعن طريق جيميل. صافي، ومن بعد غادي تبدا المغامره مع ابداء اول درس. هنا ركز معايا مزيان الا بغيتي تستافد وما تحش بالملل. ملي تدخل اول موضوع جيب حداك كتاب وقلم. غادي نشرح لك بعدا الدوره كيفاش دايره. الدوره عباره عن مواضيع، كل موضوع عباره عن دروس مقدمه على شكل فيديوهات، وكيكون مطلوب منك في اخر كل موضوع اجتياز اختبار معلومات باش تنتقل للموضوع التالي، وهكذا حتى نهايه الدوره. حتى لهنا مفهوم؟ دابا كيفاش تقدر توصل للقيمه اللي بغيتي من هاد الدوره؟ الطريقه اللي تبعت، كنجيب كتاب كنقسم الصفحات ديالو ل 26 صفحه على حسب عدد المواضيع اللي في الدوره، وفي كل صفحه كنكتب كلمات مفتاحيه مهمه في داك الموضوع اللي نقدر نطبقها في المشروع ديالي. مثلا موضوع كيشرح السيو يعني كيفاش الموقع ديالك يطلع في نتائج البحث ديال محركات البحث مثل جوجل. هاد الدرس كيشرح لك اساسيات السيو ويخليك تفهمو مزيان. كنت كناخذ الكلمات المفتاحيه اللي كتبت في هذا الموضوع، ومن بعد كنوضعهم في خانة البحث ديال هذا الموقع. يوديمي كوبون موقع رائع كيجيب لك كاع الدروس اللي كاينين في موقع يوديمي اللي هما مجانيين او اللي عليهم خصوم كتوصل حتى ل 100%. غادي نخلي لكم الرابط ديالو في صندوق الوصف. مثلا كنحط في خانة البحث سيو، كيعطيني الدرس فيه تطبيق عملي داكشي اللي تعلمت. فكانت الطريقة اللي تبعت كالتالي. مثلا غادي نحتاج نفتح صفحه فيسبوك ونسوق للخدمات اللي كندير. كنتعلم الاساسيات من الدوره ديال جوجل، كنبحث في الموقع ديال يوديمي كوبون عن طريق الكلمات المفتاحيه على فيديوهات تطبيقيه، وكنطبق داكشي اللي تعلمت في مشروعي الخاص حتى ساليت الدوره. نقطه مهمه، تقدر تتبع الدوره عن طريق الهاتف، وبالنسبه للوقت انت اللي تقدر تختار المده حسب وقت التفرغ ديالك. وإلا بغيتي تنظم مهامك اليوميه وتنجز بسرعه وتستافد من الدوره بشكل سريع، راه كاينين تطبيقات في الهاتف اللي كيسهلوا عليك المهمه، منهم تطبيق تودو. في الاخير دوزت امتحان عباره عن 40 سؤال، كان خاصني نجاوب منه على 38 سؤال باش نحصل على الشهاده. هنا جوجل كتعطيك فرصه اعاده الامتحان الا ما نجحتيش، غير هو خصك تساين يوم باش تعاود المحاوله. وخديت شهاده معتمده من جوجل وبالمجان، زدتها في السي في ديالي. والاهم من ذلك اكتسبت اساسيات مهاره التسويق الرقمي اللي باقا كنتعلم منها عن طريق الممارسه، وكنحاول نطبق بما يتناسب مع مشروعي ايكيفاليو. اتمنى الفيديو يكون فيه قيمه وافاده، والى اللقاء مع شهاده او مهاره جديده تضيف ليك وليا قيمه في الحياه المهنيه.